دوبلكس في جمصة في العاشر. ده الفيو من الدور التاني في الدوبلكس. طبعا حاجة ممتازة جدا، اللي هو التميز والهدوء. تابع لآخر الفيديو. ده الدوبلكس التاني فيه حمام وقاعدة كده. دي بلكونة ريسبشن. طبعا شايف البحر من كل مكان. تابع الفيديو للآخر عشان الشقة دي دوبلكس ممتازة جدا، ولازم انت تتابع للآخر عشان فيها تفاصيل كتير. ده المدخل. انا حبيت ابدأ بالفيو من فوق. دي غرفة نوم في بلكونة. ده حمام نمرة 1. ده مطبخ. طبعا المطبخ لافف مع البلكونة برضو. دي غرفة 2 بلكونة بحمام. حمام طبعا كامل ببانيو بحوض. حاجة ممتازة جدا. دي الصالة طبعا قطعتين. ودي الغرفة التالتة فيها 2 سرير. فيها 2 سرير. وطبعا ليها بلكونة برضو تطلع على البلكونة الرئيسية اللي هي الريسبشن اللي فاتح على البحر. ده السلم اللي مطلع للدوبلكس. وشكرا، في انتظار رسائلكم على الواتس او على الصفحة على واتس مبيعات الشركة. ودي طبعا حاجة مش موجودة زيها 2 في جمصة، حصرية وعندنا بس. وشكرا.